السلام عليكم. لو حابب تعرف النهارده اكتر من اي وقت فات عن ايه هو التسويق، ازاي بيشتغل وازاي بيتطبق في مجال شغلك ومن حواليك، وتقريبا بيشغل حيز كبير من يومك ومن حياتك بشكل عام، فخليك مكمل معايا لان في حلقتنا النهارده هنتكلم عن ايه هي مبادئ واساسيات التسويق او الماركتينج، وازاي موجود وبيتفعل من خلال كل شيء حوالينا، وازاي بيعتبر هو العنصر الاكثر اهميه من عناصر الاداره الهامه اللي بتكون سبب رئيسي لنجاح او عدم نجاح اي بزنس. بدون اي تاخير خلونا ندخل فورا في الموضوع. خلينا نتكلم على التسويق، حاجة اللي أنا بحبها ومهتم بيها واللي اهتميت إني أتعلمها وأعرفها بشكل أكبر خلال سنين وسنين، لما كنت مهتم أعرف أكتر إجابة سؤال كان بيدور دايما في دماغي: ليه الناس بتشتري سلع معينة وبتتجاهل سلع ومنتجات تانية؟ إيه هو المؤثر الحقيقي اللي بيتحكم في سلوك الأشخاص وبيأثر فيهم وفي قراراتهم الشرائية؟ لأن مهما كان مجال عملك فالتسويق بيحصل من حواليك كل يوم وكل ساعة. افتكر المرات اللي أنت أقنعت فيها أصدقائك أو حد من عيلتك بأنهم يتفرجوا على فيلم معين او ياكلوا اكله من مطعم معين، او حتى اقنعتهم باي فكره تانية انكم مثلا تطلعوا رحله او تروحوا فسحه او خروجه، فده جزء من الحاجات اللي انت عملت بيها تسويق بنفسك، لان تسويق الافكار هو واحد من اهم الحاجات اللي بيتم التسويق ليها. فكر في عدد العلامات التجاريه اللي بتتعرض ليه من وقت صحيانك من النوم كل يوم، من اول ما بتفتح عينيك على ماركه موبايلك لحد نومك تاني بالليل، اللي بيوصل لحوالي 5000 اعلان مباشر وغير مباشر لاكتر من 3000 علامه تجاريه. طب ليه من ضروري اننا نفهم مبادئ التسويق؟ ببساطه لاننا بيتم استخدامنا طول الوقت، وبيتم ممارسه التسويق علينا من كل الناس في كل مكان طول الوقت. بدايه من ابسط الاشياء، لو قررت انك تشتري قلم رصاص، وحتى في الاشياء الكبيره او الضخمه زي لو هتشتري عربيه او بيت، وحتى في الحاجات اللي ممكن تغير حياتك ومصيرك زي مثلا دراستك لمجال دراسه معين او هجرتك لدوله ما، كل ده بيتم تسويقه ليك وانت مش واخد بالك. علشان كده خلينا نغوص النهارده مع بعض اكتر في فهم التسويق وبعض الجوانب منه. في البداية خلينا نعرف الأول إيه هو اللي مش تسويق، لأننا بمجرد ما نعرف إيه هو اللي مش تسويق هنقدر نعرف إيه هو التسويق، وهنقدر نفرق ونميز بينهم. ولأني في بداية معرفتي بالتسويق كان فهمي ليه محدود جدا وما كانش عندي الصورة الواضحة عنه، وكنت فاهم زي غالبية الناس العاديين إن التسويق هو الإعلانات. أيوة، الإعلانات اللي كنا وقتها بنشوفها في التلفزيون وفي الشوارع أو حتى في الجرايد والمجلات، واللي كانت وما زالت بتطاردنا طول الوقت. وخليني أوضح أول حاجة لازم نعرفها في ايه هو اللي ما هواش تسويق، وهو ان الاعلانات مش هي التسويق، ولكن التسويق هو اللي بيشمل جواه الاعلانات او الادفرتايزنج والكوميرشال. في الواقع التسويق هو وظيفه اداريه متكامله بتتكون من مجموعه من الاجزاء، واحده منهم فقط هي الاعلانات او الادفرتايزنج، واللي بالتحديد بتعتبر عنصر من عناصر الترويج او البروموشن. اعتبر دي اول قاعده اتفقنا عليها النهارده، لان التسويق كعلم تطبيقي بيشمل جواه علوم وفروع كتير جدا، منها بحوث التسويق، التسويق الرقمي، إدارة التسعير، تسويق الخدمات، سيكولوجيات المستهلكين، التسويق بالمحتوى، وغيرها من الفروع والتخصصات. فلو اعتبرنا الإعلانات هي التسويق، يبقى كأننا اعتبرنا مجال وفرع المحاسبة هو عبارة فقط عن المرتبات أو الضرائب أو التكاليف، وده طبعا مش مظبوط. ويمكن ده اللي بيخلي بعض الناس اللي بتبدأ دراسة التسويق تحس إن الموضوع مربك ليها، ولكن أطمنك، فالتسويق عبارة عن مجالات متنوعة تقدر تتخصص فيها بمجرد ما تفهم مبادئه واساسياته بشكل سليم. طيب، اول حاجه دايما بنعرفها ونتعلمها في التسويق هي المزيج التسويقي او المعروف بالفور بيز اوف ماركتنج، واللي بيشمله البرودكت، البرايس، البليس، والبروموشن. البرودكت واللي هو عباره عن المعلومات الاساسيه حوالين المنتج او الخدمه اللي بنقدمها للمستهلكين، وطبيعه ومرحله المنتج وخصائصه المختلفه من الجوانب الوظيفيه والعاطفيه والماديه والغير ماديه. البرايس، وهنا بنتكلم عن المعلومات حوالين السعر للمنتج او الخدمه وطريقه تسعيره من ناحيه تسويقيه جذابه، واستخدام استراتيجيات التسعير المختلفه لاقناع العملاء بتوافق السعر ده مع المنتج. البليس، والمقصود بيها قنوات التوزيع المختلفه اللي بنبيع من خلالها المنتجات وبنسوقها. البروموشن، وده اللي هو الترويج اللي اتكلمنا عنه من شويه، ان الاعلانات هي عنصر من عناصره، والترويج هو عباره عن كل العناصر اللي بنستخدمها للترويج للمنتج. والجانب ده من المزيج التسويقي يعتبر الجانب الاكثر جاذبيه في التسويق، واللي بيمثل الجانب الخارجي البراق الجذاب الشيق للمستهلكين. خلينا نقول لو عاوزين
عاوزين ابسط مفهوم للتسويق فنقدر نعرفه من تعريف التسويق، واللي ببساطه هو عباره عن توصيل القيمه للمستهلكين بتوعك او communicating value to your customers، واللي يعتبر اجابه سؤال هام عند المستهلكين، وهو ليه اشتري منك؟ ايه اللي بيميزك في السوق بتاعك؟ لان هدف التسويق الرئيسي انه يساعد الناس على حل مشاكلهم عن طريق توضيحها وشرحها ليهم وتقديم الحلول المدعمه بفوائد تساعدهم على اتخاذ القرار لاستخدام الحلول دي في صوره منتجات وخدمات. التسويق بيهتم بالتواصل مع العملاء وفهم واستيعاب مشاكلهم بشكل دقيق والتاكد من مصادر قلقهم، ثم بيعمل على انه يساعدهم على حلها بمنتجات وخدمات حقيقيه واحيانا افتراضيه بتقدم ليهم فايده ومنفعه حقيقيه تخليهم يشعروا بالسعاده والاكتفاء. وده يعتبر شرح عام لمفهوم التسويق الرسمي اللي عرفته الجمعيه الامريكيه للتسويق او الامريكان ماركتنج اسوسيشن، واللي بتعرف التسويق انه عباره عن الانشطه والعمليات المختلفه اللي بتصنع وبتتواصل وبتوصل وتتبادل السلع والخدمات ذات القيمه مع المستهلكين والعملاء وللمجتمع بشكل عام. وزي ما اي حد ممكن يقولك ان مش دايما افضل منتج او خدمه هي اللي بتفوز، بل بالعكس بيفوز دايما الامهر تسويقيا سواء عجبنا ده او ما عجبناش. علشان كده مهم جدا تعرف وتتعرف اكتر على الفرق بين التسويق الجيد والتسويق السيء، لان احيانا الجوانب المستخدمه من التسويق بتستخدم فيها الشركات اساليب وحيل سيئه بتلعب بيها على جوانب الضعف عند المستهلكين. ولكن عشان ما نعممش خلينا نتفق ان التسويق زي ما قلنا هدفه الاساسي هو تقديم القيمه او المنفعه اللي ممكن تكون مقاله او فيديو بيفيد المتلقي بدون اي مقابل وبدون ما يدفعوا الى الشراء. بمعنى تاني ان التسويق مش لازم يكون مقابل قيمه ماديه في كل الاحوال والحالات. طيب ايه هي الحاجات اللي ممكن نستخدم ونطبق فيها استراتيجيات التسويق المختلفه او نسوقها؟ نقدر نقول حاجات كتير زي المنتجات، الخدمات، الافكار، الاشخاص، الاماكن، المناسبات، المعلومات، التجارب والخبرات، الشركات. جانب مهم كمان لازم نعرفه هو ان علوم الاقتصاد بتفترض دايما ان الاشخاص بيشتروا طبقا لتحليلهم العقلاني والعاطفي مع بعض، بالاضافه لجانب المعلومات اللي قدروا يحصلوا عليها، لكن في الواقع ده بيحصل قليل لاننا كبشر عاطفيين بشكل اكبر وغالبا غير عقلانيين في اتخاذ قراراتنا. وده بيفسر ليه التسويق مؤثر جدا في التاثير على قرارات وسلوك المستهلكين، لاننا لو فرضنا ان القرارات الشرائيه هتعتمد فقط على التحليل العقلاني بجانب القيمه الماديه المتوقع الحصول عليها من المنتجات، فغالبا كانت المنتجات الراقيه او البريميوم برودكت ما كانتش هتكون موجوده في السوق بشكل ما. ولما نروح لجانب تاني من التسويق زيه زي معظم الحاجات اللي ليها جانب جيد وجانب سيء، وعلشان كده السمعه السيئه للتسويق غالبا جايه من بعض الممارسات التسويقيه السيئه اللي بيستخدمها بعض المسوقين، زي العروض الوهميه اللي احيانا بنشوفها خلال فترات الاوكازيون او مواسم التخفيضات، استخدام لبعض العدادات الوهميه اللي بتعد بشكل عكسي لانتهاء عرض ما في بعض مواقع الاي كوميرس وغيرها من الممارسات الغير جيده. جانب تاني مهم لفهم اساسيات التسويق هو مفهوم شرايح العملاء او السيجمنتيشن، اللي بيعتمد فيه المسوق على تقسيم العملاء تبعا لانواع مختلفه الى فئات ومجموعات متجانسه في السلوك والعادات والصفات العامه، والعمل على استهداف بعض او كل الفئات المحدده برسائل تسويقيه متناسبه مع طريقه تفكيرهم وسلوكياتهم الشرائيه. بيتبلور ده في خطوه اخيره معروفه بالبوزيشننج، واللي بيقرر فيه المسوق خلق انطباع وحجز صوره ذهنيه عن المنتج او الخدمه بيقوم المستهلك دايما بربطها بمجرد ما يجي ذكره او يشوفه قدامه، زي المثال المشهور عن الصوره الذهنيه عن عربيات الفولفو بانها معيار الامان في صناعه السيارات. وعلشان نلخص كل اللي فات فممكن نجمع اساسيات التسويق الحديث بشكل 7 حروف، وهم الاس تي بي والفور بيز، واللي هم اختصار للسيجمنتيشن والتارجتنج والبوزيشننج، بالاضافه للمزيج التسويقي المتمثل في البرودكت والبرايس والبليس والبروموشن. لحد هنا خلصت حلقتنا. لو مهتمين تعرفوا اكتر عن التسويق وعن مجالاته المختلفة وتطبيقاته في كافة النواحي، اشتركوا في القناة علشان تتابعوا احدث الفيديوهات اللي بنتكلم فيها دايما عن التسويق وعن الادارة بشكل عام. طبعا تعليقاتكم ومقترحاتكم جزء من مساعدتنا على انتشار وتطوير المحتوى. واخيرا لو عجبكم الفيديو لايك وشير للحلقة وفعلوا زرار الجرس علشان تكونوا اول حد يوصلوا الفيديوهات والموضوعات الجديدة، وتابعوا كل جديد على هاشتاج الكبسولة التسويقية. واراكم على خير في حلقة جديدة، والسلام عليكم.